السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عادل رفاز développeur.net. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله اللي غادي نشوفو ال method overloading. Donc شفنا في الدروس اللي فاتت، شفنا كيفاش نكريو une méthode ولا procédure وكيفاش نعيطو ليها. شفنا من بعدها كيفاش نكريو واحد ال classe اللي فيه des méthodes وفيه des fields، وكيفاش نكريو واحد l'instance ولا واحد ال extension جديدة من هاد ال classe، وكيفاش نعمرو les fields اللي في هاد ال classe، وكيفاش نعيطو على les méthodes اللي كاينين في وسط هاد ال classe، كيفاش نستعملوهم وكيفاش نافيشيو هادشي كامل. Donc في هاد الدرس الجديد ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش غادي نكريو واحد ال classe بواحد ال method overloading. ال method overloading هي واحد la méthode اللي على حسب الاستعمال ديال ال user اشنو بغى يخدم فيها، حنا تنعيطو على la même méthode، mais على حسب داكشي اللي غنعطيو حنا هو غادي يمشي وغيكومبيلي وغادي يعرف ال méthode اللي غادي يختار. Alors غادي نديرو واحد l'exemple باش غادي توضح الصوره. الحاجة الاولى هي غادي نكريو واحد ال classe غنسميوها مثلا calculateur بحال هكا، وغادي نديرو المعقوفات ديالنا. OK، غادي نجيو دابا غنديكلاريو واحد la méthode غنسميوها مثلا public int وغادي نديرو add، غنسميوها add. OK، غادي نجيو لهنا غنديرو la structure ديالنا مزيان ديال la méthode، وغنجيو لهنا وغادي نقولوا له هنا add، وغنديرو له واحد ال int a مثلا، int a، int b. OK، هنا شنو عطانا؟ Programme.calculateur int int، les chemins de code ne retourne pas. Donc هنا غادي نديرو retourne a plus b. OK، غادي نجيو غادي نكوبيو la même méthode. OK، هذه هي la méthode. اسمحوا لي غندير واحد commentaire هنا، la méthode V1 مثلا. غنجيو لهنا غنديرو la méthode V2. غنجيو لهنا وغادي نقولوا له هنا بغينا نديرو واحد ال int add، OK، ولكن بثلاثة les variables. غادي نديرو له int c، OK، وغادي نديرو ليه هنا plus c. Alors la méthode الاولى كت affiche، كتروتورني لينا la somme ديال a زائد b، و la méthode الثانية كتروتورني لينا la somme ديال a زائد b زائد c. OK، غادي نزيدو واحد la méthode V3 مثلا، V3، وغادي نديرو له هنا double ماشي int. OK، عدد عشري، وغنديرو له هنا double a، double b، double c. OK، وغادي نقولوا له هنا رد لينا مثلا، هنا غادي نحيدو هاد c باش توضح لينا الفكرة اكثر، نحيدو هاد c. OK، ولاو عندنا هنا دابا ثلاثة les méthodes نفس السمية، mais كل وحده شنو كدير. الاولى كتجمع لينا la somme ديال جوج ديال المتغيرات، des variables a b، a plus b. الثانية نفس السمية ولكن كتروتورني لينا la somme ديال a زائد b زائد c. والحاجة الثالثه، la méthode الثالثه، la version 3، نفس ال méthode mais شنو بدلنا هنا؟ بدلنا le type ديال les variables، double عدد عشري، ce qui fait كتروتورني لينا a زائد b بعدد عشري. OK، donc هذه هي ال classe ديالنا. غنجيو دابا غنديرو واحد l'extension جديدة من ال classe ديالنا غنكريوها. Donc غادي نديرو مثلا هنا calculateur، OK، my calculateur، وغادي نديرو new calculateur. OK، انا ما كنحاولش نختصر الكتابه، هو كي proposer ليا. انا ما كنحاولش نختصرها باش حتى نتوما تلصق لكم هاد les méthodes وكيفاش كنكتب الكود تلصق لكم في راسكم. و نتوما دابا تتعلموا، ملي غتوليو شوية niveau شوية avancé غتوليو نتوما تختصروا الكتابة بلا ما تبقاو تكتبوا في الكود كامل ligne par ligne. OK، donc هنا غادي نديرو له واحد ال console point، استسمح، point write line. غادي نكتبوا له هنا مثلا، نقادو la structure ديالنا، غادي نصحو هاد l'erreur هذا، point write line، وغادي نقولوا له هنا my calculator مثلا. OK، وغادي نعطيوه مثلا نعطيوه هنا 2 3 مثلا. OK، هادي مثلا هنا خاصو دابا اشنو خاصو يدير؟ my calculator، خاصنا نعيطو la méthode. La méthode ديالنا هي add. OK، هاد la méthode ديالنا حاليا عطيناها ال int الاول وعطيناها ال int الثاني. Alors هو شنو غيدير هنا؟ غيمشي لل classe calculateur وغادي يعيط لنا la méthode add، وغيمشي يشوف هنايا شنو عنده. عنده المتغير الاول int والمتغير الثاني int. Alors automatiquement غيعيط لهاد la méthode هادي، هاد la méthode v1. الا شدينا هنا مثلا هذا، عاودنا كولينا هنا ودرنا ليه 4 مثلا، automatiquement غيمشي لينا la méthode v2، حقتاش هنا عطيناه int int int، donc غيمشي لينا la méthode v2 غي afficher ها لينا. Alors الحاجة الثالثة اللي غادي نديرو هنا، غادي نحاولو نعطيوه اعداد عشريه، مثلا 2.5، 3.5 مثلا. Alors في ال résultat دابا في ال console شنو خاصو ي afficher لينا؟ خاصو ي afficher لينا هنا 5، وخاصو ي afficher لينا هنا 9، وخاصو ي afficher لنا هنا مثلا 6. هادشي هو اللي غي afficher لينا، 5 9 6. Alors ن exécuter يو le code ديالنا ونشوفو شنو غي afficher لينا. Alors كيف ما تتشوفو هنا ال résultat 5 9 6. كنتمنى تكونوا فهمتوا ال méthode overloading. ال overloading هو كنخدمو ب la même méthode، وعلى حساب les variables اللي كنعطيو حنا la méthode، هو كيمشي وكيختار ال version اللي محتاجها على حساب هذوك المتغيرات اللي حنا عطيناه. Alors هادشي اللي كان في هاد الدرس هذا، نشوفكم في فيديو الجاي ان شاء الله. كان معكم عادل رفاس، développeur.net.